الظنا كلش غالي، ومنو يرضاها على ظناه الساعة 11 الا ثلث وهو قاعد هنا بالشارع وجاي ينام وهو يبيع ما اعرف شغلات شنية. تعالوا وياي خلينا نشوفه. هي شلون نايم، شوف شوف. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ ان شاء الله بخير. ليش ما تروح للبيت؟ ليش هنا تنام؟ والله قاعد انتظر اخلصهم، ابويا معوق. يعني انت ابوك معوق وهنا جاي تبيع؟ ايوه. زين انت هنا شلون راح تخلصهم وانت نايم؟ والله انتظر العالم يفوتون. ايه؟ وما يشترون. يعني العالم من يفوتون يشترون منك. بيش ذني تريدهن؟ والله كلهم 5000. كلهم 5000. هسه زين ذني اذا اشتريهن منك بيش تبيع لي اياهن؟ كلهم؟ كلهم 5000؟ اذا تبيع لي اياهن تروح للبيت؟ بشرط؟ اذا انطيك اكثر من 5000 شو تقول؟ انطيك؟ هاي الك 25000 تاخذها تروح للبيت، okay؟ تسلم لي على ابوك، ماشي؟ يلا روح نام بالبيت، انطيني بوسه. يلا حبيبي. يا عمري، يلا روح للبيت.